السلام عليكم، نتمنى جميعكم بخير وعلى خير وما ينقصكم حتى شي. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو، هنايا نوجد معكم السيكار ديال الجبن بال chapelure اللي كيجيو غزلان. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش ب like و partage اذا عجبكم الفيديو طبعا. صافي، هنايا خديت الجبن ديال التاج، ما كاينش اللي ما كيعرفوش، غني عن التعريف. صافي، وهنايا حيدتو من الكرتونه ديالو طبعا بلاستيك، وهنايا ندوز نقطعو على شكل مربع. خليكم مع الفيديو تفهموا الطريقة. صافي، هنايا قطعته مربعات صغار حتى كنكمل الجبن ديالي، وندوز نقطعو على شكل اصابع. خليكم مع الفيديو. صافي، هنا ندوز نقطعو على شكل اصابع كيف ما كتشوفوا الفيديو. هذا هو السمك اللي كنحصلوا عليه بالنسبة لهاد التقطيعه هذه. déjà نزلت لكم الفيديو في القناة اللي كنت حكيت الجبن. الجبن عندي محكوك معشب، فيه السحتار وفيه التومه وفيه بيضة، كيجي حتى هو مزيون. وهاد الكمية هذه ديال الجبن كتخرج لي 210 من السيكر ديال الجبن، كيخرج كمية تبارك الله. صافي، هنا ندوز نكمل بنفس التقطيع بنفس الطريقة، تقطيعها على شكل اصابع. خليكم مع الفيديو. صافي، كيف ما كتشوفوا هنايا عندي السحتر، كندردر على السحتر، كندردر السحتر على الجبن ديالي بهذه الطريقة كيف ما كتشوفوا. هنايا دوزت قطعت الورقة على شكل هذا. صافي، كنحيد هذيك الجنابات كيكونوا يابسين. صافي، ونطلق الورقة ديالي نيشان، نطلق الورقة ديالي هانتوما كيف ما كتشوفوا. الجناب ضروري نحيدوهم من الورقة باش ما كتجيش كتعذبنا شي في الخدمة. صافي، هنا ندوز نطلق الورقة ديالي وندهنها بالزيت كيف ما كتشوفوا. هنايا كنطلق الورقة ديالي وكنعمل لها الزيت. بالنسبة للزيت، زيت بيضاء. صافي، وستة في السيكه الجبن ديالي، ندوز نرولي. هاد الخدمة هادي كتجي سهلة، كنطلق طلقه وحده. صافي، هنا نطوي معكم السيكار. صافي، وني كيف ما كتشوفوا مسرعت لكم شي الفيديو باش يبان لكم كيفاش كنطوي السيجارة ديالي. ها نتوما بهذا الشكل هذا حتى كنسالي الكمية اللي عندي، كنستمر بنفس الطريقة. صافي، نتوما كيف ما كتشوفوا. صافي، هنا من بعد ما ساليت نشاط لي هاد الجبن هذا، الورقة ما كفاتنيش. صافي، وهنايا باش ندوز نعملهم في البيض. هنايا عملتهم في البيضات، وهنايا كنعملو في ال chapelure. بالنسبة لل chapelure، chapelure ابيض، كاين اللي كيجي ديك chapelure اللي معشب، انا عملت له معايا هاد ال chapelure هذا. صافي حتى كنكمل بنفس الطريقه. صراحة كيجيو مزيونين، كيجيو مقرمشين، ما تشبعوش منهم. هانتوما كيف ما كتشوفوا. صافي كنعمل البيضات chapelure، البيضات chapelure حتى كنسالي. اذا بغيتو كنتو مزروبين بهم ضروري تعملوهم واحد 10 دقائق في المجمد عاد تقليوهم باش كيشبر ال chapelure. صافي حتى كنكمل بنفس الطريقة. صافي هنايا غندوز نقلي لي زيت سخان، ندوز نقلي السيكار ديالي. صراحة كيجيو مزيونين بزاف. صافي هنا من بعد ما سخن الزيت كنستف داك السيكار ديالي كاملين. نتوما تشوفوا الشكل النهائي ديالهم كيجيو غزلان. صافي هنا من بعد ما كنقلي السيكار ديالي ندوز نقدم معكم بهذا الشكل هذا بالصحة والراحة. صراحة السيكار جاو مقرمشين، جاو غزلان. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش ب like و partage اذا عجبكم الفيديو. هانتوما كيف ما كتشوفوا صراحة جاو مقرمشين كيف ما كتشوفوا الفيديو تماما. نتمنى الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم. بسلامه عليكم وفيديو مقبل ان شاء الله يا ربي.